السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وتعالى. اليوم أحبابي في الله سأقوم بشرح لكم كيف تقومون بالحصول على بطاقة تقويم على هذا الشكل خاصة بسنة 2016. تصلكم بإذن الله إلى باب المنزل. أول شيء ستقومون بالدخول إلى هذا الرابط الذي تجد أسفل الفيديو مباشرة. بعد أخي الحبيب ستقوم بملء المعلومات التالية. في الخانة الأولى ستقوم بكتابة الاسم الخاص بك. بعدها أخي الحبيب تقوم بكتابة النسب الخاص بك في الخانة التالية هنا. بعدها أخي الحبيب تقوم بكتابة البريد الإلكتروني، يجب أن يكون صحيحا 100%. بعدها أخي الحبيب ستقوم بكتابة أي اسم هنا، ليس مشكل. وهنا أخي الحبيب ستقوم بكتابة مير إذا كنت ذكر وميس إذا كنت فتاة. بعدها أخي الحبيب تقوم بكتب الرقم الخاص بمنزلك هنا. بعدها أخي الحبيب ستأتي إلى هنا وتقوم بكتابة الأدرس لين الخاص بعنوانك، يجب أن يكون صحيحا 100%، لأن هذا الأدرس هو الذي سيقومون بإرسال إليه هذه العينة من بطاقة التقويم. إذا لم يكتب العنوان هنا أخي الحبيب قم باكتماله في الخانة الثانية هنا والثالثة. بعدها تقوم بكتابة مدينتك، يجب أن تكون صحيحة 100%. بعدها تقوم أخي الحبيب بكتابة المنطقة التي تنتمي إليها مدينتك هنا، أو تقوم بإعادة كتابة مدينتك. بعدها أخي الحبيب تقوم بكتابة كود بوستال أو زيب كود الخاص بمدينتك. ثم تقوم بالبحث على بلدك، وكل بلدان العالم موجودة كما ترى معي أخي الحبيب. بعد ما تقوم باختيارها تقوم باختيار هنا اختيارات الذي تريد، على الأقل 2 ليس مشكل. بعدها أخي الحبيب تقوم بالضغط هنا. بعد ما تقوم بالضغط على ريكستي بعدها مباشرة ما عليك إلا الانتظار حتى يقومون بإرسال إليك بإذن الله هذه البطاقة التقويم اليومية التي ستصلك بإذن الله في غضون 30 يوم، وستصل إلى باب منزلك. إلى هنا ننتهي من هذا الشرح، نلتقي في شرح قادم بإذن الله. لا تنسى بالضغط على سبسكرايب أسفل الفيديو مباشرة، تقوم بالضغط هنا حتى يصل كل ما هو جديد بإذن الله. ولا تنسى بالدخول إلى قناتنا عبر اليوتيوب ومشاهدة باقي الفيديوهات الموجودة، وهي عديدة وكثيرة جدا.